وما زلت أتساءل كيف لامرأة أن تجعلني ضريرا لا أرى على الأرض أنثى سواها. وما زلت أتساءل كيف لك أن تجعليني أحبك أنت من بين كل نساء الأرض. كانوا يقولون أنني زير للنساء، كل يوم أنثى وكل يوم قصة حكاية ورواية جديدة. وعندما عاشرتك سقطت شهيدا للحب مقتولا بين ذراعاك. وما زلت أتساءل كيف لك أن تجعليني مجنون بعيناك، فالصباح دون عيناك ليس صباحا، والمساء دون عيناك ليس مساء، وما بين الصباح والمساء كلها أفكار عنك، كلها أحاديث عنك. وعقلي أصبح مسلوبا وكل أفكاري أصبحت أنت، فليس هناك أفكار سوى عنك أنت. أيعقل أنني جننت أم أنني قتلت أم أنني وصلت إلى مرحلة من الجنون لم يصلها أحد من قبلي؟ أيعقل أن هذا العقل أصبح يفكر بك أنت، وهذا القابع في جسدي لا ينبض إلا لك؟ أيعقل أن هذا القلب قطعة منك أم أنك قطعة من قلبي أم أنني أنت؟ هل أصبحنا جسدا واحد بأفكار واحدة وبقلب نابض واحد؟ أيعقل هذا؟ كنت أرى كل يوم أنثى، كنت أرى الجميلات والقبيحات، كنت كل يوم أعاشر أنثى، وعندما رأتك عيوني أصبح كل شيء أنت. فالنساء لم تبقى نساء والرجال لم يبقوا رجالا، وأنت تقولين لي دوما أنني الرجل الوحيد في عيناك، وأنا على يقين أن هناك آلاف ملايين الرجال في عيناك. أيعقل أنني أحببتك حتى بثوب الخيانة التي ترتديه؟ أيعقل أن هناك أحدا يحب أحدا وهو يرتدي ثوبا للخيانة مطموسا بالدماء؟ بت لا أأبه لعدد الرجال الذين تعاشرين. أصبحت كل أفكاري ماذا تفعلين؟ وأصبح شغلي الشاغل أين أنت وهل تبتسمين؟ وهل هناك شيء يعكر مزاجك؟ هل هناك شيء يبكيك؟ ولو كان الإزعاج والبكاء رجلا لذهبت إليه إلى الهند إلى الصين وأرديته قتيلا من أجل عيناك. أيعقل أن أعيش في منفى ويكون المنفى أجمل من كل الحرية فقط لأنك موجودة فيه؟ هل أحببتك؟ سؤالا تافها جدا، لأن ما أشعر به أعظم من الحب آلاف المرات، ولأنني دوما أبحث عن شيء جديد، أبحث عن لغة جديدة، أبحث عن حروف جديدة، أبحث عن معاني لكلماتي، وكل الكلمات أنت. فكل كلمة حب تقال عنك، وكل نبضة في قلبي هي لك، وكل ابتساماتي هي منك. أحببتك وليست كافية، 100,000 أحببتك وليست كافية، فإن الحب شيئا صغيرا جدا كنقطة ماء في الصحراء تبخرت لا أحد يراها. حبي لك بحجم الصحراء، بعدد رمالها، بعدد زخات المطر، بعدد النجوم، بحجم السماء، بحجم الأرض. لا أعلم حجم حبي لك، فحبي لك فاق كل شيء. وما زلت أتساءل كيف لأنثى أن تجعل مساحة الأرض بخطوتها صغيرة الأرض جدا، وفي عيناك مملكة أخرى بدايتها هنا ونهايتها لم أصلها يوما. وإني أعترف أن قلبي أدمن بك، وهي مني إليك وإلى لا أحد.